أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الثالث الثانوي لغات، أهلا وسهلا بكم. النهاردة إن شاء الله هنكمل لقائنا الثالث في الفريكشن اللي هو بيتكلم عن equilibrium of a body placed on a horizontal rough plane. احنا كنا عملنا سؤال complete وهنكمل بعد كده number 6. بيقول لي هنا when the friction force is limiting، طالما الفريكشن force is limiting يبقى the body is about to move. طيب هنا في number 7 the kinetic friction force equals the product of coefficient of kinetic friction and the normal reaction. طيب number 8 بيقول لي the static friction force. ايه ال static friction force اللي هي ال Fs؟ طيب is less than or equal the product of coefficient of static friction and mean برضو the normal reaction. لأن ال Fs عبارة عن إيه؟ عبارة عن ميو اس ار، فتعتبر ال coefficient of friction times normal إيه؟ reaction. طيب number 9 بيقول لي if a horizontal force of magnitude 5 acted on a body of weight 15 placed on a rough horizontal plane. طيب to make it about to move then the coefficient of static friction between the body and the plane. أنا عندي ادي البادي اهو، هحطه على الهوريزونتال بلين، الويت فيه فورس اللي هي البي عباره عن 5، الويت بتاعه 15 وبيقول لي البادي بتاعي about to move، يبقى في الحاله دي في هنا ميو اس ار، في ميو اس ار. طب والار دي بكام؟ اللي هو النورمال رياكشن، الار ب 15، يبقى الميو اس ار ايكوال 5، يبقى الميو اس ار ايكوال 5. طب والار دي ايكوال 15، يبقى الميو اس تايمز 15 ايكوال تو 5. طب اعمل ديفايدد 15 يبقى الميو اس بكام؟ ب 1 اوفر 3، يبقى هكتب هنا 1 اوفر 3. طيب in number 10 بيقول لي in the opposite figure magnitude of the least horizontal force F اللي هي الفورس اللي مرسومه عندي دي which make a body with mass 15. طب الماس 15 دي هتبقى ده الويت، هيبقى acting downward يبقى ال 15. طب مين اللي قصادها؟ طبعا هتاخد البادي وتنزل لتحت. طب ما هو بيقول لي هنا in equilibrium of a vertical rough wall the coefficient of friction between the body and the wall is 1 over 5، يبقى ده ميو اس equal 1 over 5. يبقى معنى كده ان البادي ده هيتحرك على الوول، يبقى هنا ميو اس ار. طب امال الار فين؟ طبعا اف هتبقى هنا. طب والار هيبقى perpendicular على الوول نفسها، يبقى في الحالة دي الاف ايكوال ار. طيب وهنا ميو اس ار ايكوال كام؟ ميو اس ار ايكوال 15. طب ما الميو اس ب 1 اوفر 5، ار ايكوال 15، يبقى الار ايكوال كام؟ 15 تايمز 5 على طول تبقى ب 75. طب لو الار ب 75 يبقى الاف دي هتبقى برضو بكام؟ ب 75، يبقى هكتب هنا 75 كيلو جرام ويت. بيقول لي هنا وائل pushes a box full of books towards his car on a horizontal road if the weight of a box and box together is 80 نيوتن. أنا عندي صندوق وكتب الويت بتاعهم 80 and the coefficient of friction between the road and the box is 0.25، ده اللي هو الميو اس equal 1 over 4 أو 0.25 زي ما هو مديهاني. Then the magnitude of the horizontal force required by وائل to push the box to make it about to move. خلاص about to move عندك، يبقى انت عندك هنا الراف بلين اهو، وادي البوكس ب 80 الويت بتاعته، وادي الار هتبقى ب 80 برضه، يبقى انا عندي الار ايكوال 80. تمام. طب هيعمل بوشنج بفورس بي، طب فين اللي الناحيه الثانيه؟ هيبقى في رياكشن، في فريكشن فورس، بس هتبقى ليميتنج لانه بيقول لي about to move، يبقى في هنا ميو اس ار. يبقى الفورس اللي انا عايزها هتبقى ايه؟ ميو اس ار. طب ما الميو اس بكام؟ يبقى البي هتبقى ميو اس اللي هي 1 اوفر 4 اللي هي 1.25 يعني تايمز 80. طب ال 80 ديفايدد 4 تبقى بكام؟ 20، يبقى هكتب هنا 20 نيوتن. طيب بالنسبه للسؤال نمبر 20 ده اللي بيقول لي choose the correct answer، بيقول لي the coefficient of friction between two bodies determined due to what of touching bodies. هو بيتوقف على الفورم؟ لا طبعا، على الويت، لا على الفوليوم او على النيتشر of the bodies. طيب number 2 بيقول لي if lambda is the measure of the angle between the force of limiting friction and the resultant reaction then mu
اللي هي the coefficient of static friction is ايه؟ is ايه عندي؟ is المفروض احنا عارفين طالما اللامدا هي الانجل اوف فريكشن يبقى في الحالة دي اللامدا دي بتوين مين ومين؟ اسمع الكلام بتاعه كويس. انا عندي البادي محطوط هنا. طيب فين؟ الويت اهو، والنورمال رياكشن اهو الار. طب والريزلتنت رياكشن؟ الريزلتنت رياكشن هي ار داش. طب هو بيقول لي if lambda is the measure of angle between force of limiting ده الليميتنج هنا تبقى اف اس. يبقى الايه اللامدا دي هنا الله، يبقى الانجل اوف فريكشن هتبقى ايه؟ هتبقى 90 ماينس لامدا. خدوا بالكم من الحته دي الله. طب ما هو تان لامدا هو مين؟ الكوفيشنت اوف فريكشن، يبقى المفروض ده تانجنت 90 ماينس لامدا اللي هي مين؟ اللي هي كوتانجنت لامدا اللي هي دي. طب نمبر 3 if the coefficient of static friction between the body and the plane is 2 sin 30. يعني ايه 2 sin 30؟ يعني 2 times half يعني كام؟ يعني 1. then the measure of the angle of friction هتبقى كام؟ الله. طب ما هو انت بتقول لي الكوفيشنت ب 1 يعني tan lambda is equal to 1. طب ما اعمل شيفت tan 1 هتبقى بكام؟ هتبقى ب 45 ب 45 degrees. يبقى انت ممكن تختار مين هنا؟ هنختار هنا مين؟ هنختار letter B اللي هي نمبر 3. طيب بالنسبة للنمبر 4 بقول لي ايه في نمبر 4؟ if a body of weight 10 او البادي عندي 10 طب is placed on a rough horizontal ادي rough horizontal if the coefficient of static friction between them is 1 over 4 يبقى ده الميو اس equal 1 over 4. ماشي يا سيدي. طيب and horizontal force of magnitude 2 اهو رسمها لي 2 اهي. طيب acts upon the body friction force symbol by F. ده هو اللي friction force ما قاليش limiting. يبقى friction force هتبقى هنا. طب والار هتبقى هنا. طب المفروض الاف هتبقى بكام؟ هتبقى ب 2 صح الكلام ده؟ يبقى الاف هتبقى بكام؟ هتبقى ب 2. طيب في نمبر 5 بيقول لي if the limiting friction force is 60 نيوتن الليميتنج فريكشن فورس اللي هي ميو اس ار. طب ان كوفيشنت اوف فريكشن 0.75. طب ما هي دي ميو اس ار ماشي ب 60. طب ودي الميو اس. طب then the magnitude of the resultant reaction انا ممكن اجيب من هنا الار الاول وبعد كده اجيب الريزلتنت رياكشن. هقول له والله انت عندك ميو اس ار ايكوال 60. هنشيل ميو اس ونكتب 0.75 R equal 60. هعمل 60 divided 0.75 هقول له 60 over 0.75 هتطلع بكام؟ بالكالكوليتور بتاعي على طول هتطلع بكام؟ هتطلع 60 divided 0.75 هتطلع لي بكام على طول؟ ب 80. خلاص يبقى دي ب 80. طب دي مين؟ ده النورمال رياكشن خد بالك، بس هو عايز ايه؟ ده هو بيسألني عن الريزلتنت رياكشن الار داش اللي هي بتساوي ايه؟ ده بتساوي الليميتنج فريكشن فورس سكوير يبقى 60 سكوير بلس اللي انا جبتها دي ار سكوير ما اف اس سكوير بلس ار سكوير يبقى 8 سكوير اللي هي تطلع كام؟ بتطلع 100 اللي هي سي. طيب في نمبر 6 بيقول لي a body of weight 2√3 كيلوجرام weight is placed on a rough horizontal plane. ماشي يا سيدي. A horizontal force of magnitude 2 kilogram weight acts on it and makes the body is about to move. جميل، طالما about to move يبقى انا عندي FS او ميو اس ار. The magnitude of the resultant reaction برضه عايز resultant reaction. طب البادي الويت بتاعه كام؟ خلاص هنرسم البادي بتاعي ادي البادي اهو الويت بتاعه 2√3. ماشي يا سيدي، يبقى الار بتاعته كام؟ 2√3. يبقى خلاص الار عندك ب 2√3. ماشي. طب والريزلتنت رياكشن بيقول لي هنا، بس بيقول لي هنا a horizontal force of magnitude 2 كيلوجرام weight acts on it to make the body. يبقى هنا 2. طب وفين الاف اس اهي؟ يبقى الاف اس ايكوال 2. يبقى الاف اس ايكوال كام؟ 2. الله. يبقى الريزلتنت رياكشن الار داش هتبقى اف اس سكوير بلس ار سكوير اللي هي ايكوال مين بقى؟ اللي هي 2√3 سكوير يبقى 4 تايم 3 تبقى 12. طب 12 بلس 2 سكوير هتبقى 4 يبقى روت 16 اللي هي كام؟ اللي هي 4
اللي هي لتر سي. طب بالنسبة لبعد كده في نمبر 7. في نمبر 7 بيقول لي ايه؟ if ms and mk are static kinetic and kinetic coefficient friction respectively of two bodies. احنا عارفين مين اكبر من مين؟ الستاتيك اكبر من الكاينيتيك دايما، لان بيبقى فيه صعوبة في الحركة في الاول. طب ليه نمبر 8 يبقى ms more than mk. في نمبر 8 بيقول لي in the opposite figure مديني figure rough plane the coefficient of friction اللي هو الميو اس ب 1 over 4 then the friction force equal to نيوتن اللي هي الاف دي. طب ما هي التنشن هنا ده طبعا ايه؟ واضح ان البادي عندي ان ايكوليبريم، بس هو قال لي هنا في فريكشن فورس، هنا في هنا عندي في هنا ايه؟ في هنا coefficient of friction. طب هو بيسأل عن الاف دي. طب انا عندي التي هنا كام؟ التي هنا ايه؟ التي هنا هتبقى ب 1.5، يبقى التي هنا ب 1 بوينت كام؟ ويبقى الفريكشن دي هتبقى ب 1.5 والار هتبقى ب 8. ده الايكويشن اوف ايكويليبريم. طيب يبقى بقول الفريكشن از 2، طبعا الكلام ده مش مظبوط. طب the body moves on the plane برضو مش مظبوط. ليه؟ لان هنا قال لي في فريكشن، يبقى في نفس الوقت فريكشن فورس، يبقى not about to move، يبقى in equilibrium or at rest، يبقى مش هيتحرك. طب رقم 3 بيقول لي the friction between the body and the plane is limiting. برضو انا ما اعرفش ليه، لان هو اداني هنا الميو اس، هجيب الاف اس دي بكام؟ بميو اس ار. طب الميو اس عندك 1 over 4، طب والار ب 8، طب 1 over 4 times 8 بكام؟ ب 2. الله، طب ما هي الاف ب 1.5، طب ما هي ال 1.5 دي اصغر من 2، يبقى about to move؟ لا not about to move. الله، يبقى الفورس دي تبقى not limiting، يبقى دي غلط هي كمان. بيقول لي the friction between the body and the plane is limiting، لا عشان لو limiting هتبقى 2. طب the friction between the body and the plane is not limiting، ايوه is not limiting. ليه؟ لان الاف اصغر من الاف اس، يبقى هي الاجابه بتاعتي دي. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لي the following two shapes show two bricks equal in mass and volume placed on a horizontal rough plane in two different positions force Fx of them Fx to make them about to move. طالما about to move يبقى في الحالة دي الF1 هنا والF2 دي انا هنا شكل الجسم مش هيأثر لي، يعني محطوطين فوق بعض او تحت بعض مش هتفرق معايا كتير. طب هو بيقول لي F1 is less than F2، لا طبعا. الله، انا لما اعمل هنا F1 هنا هتبقى هنا Fs اللي هي equal F1. طب وهنا F1 هتبقى Fs برضه. طب ما هي دي ودي نفس الفورس بتاعت الليميتنج فورس، لانه بيقول لي about to move، يبقى لازم F1 و F2 يكونوا ايه؟ لازم يكونوا equal. يبقى ده نمبر 9. طب نمبر 10 بيقول لي a body of weight 3 نيوتن is placed on a horizontal plate horizontal rough plane whose coefficient with third then the friction force. طب انت خد ادي البادي عندك، ادي البادي اهو، البادي بتاعك الويت بتاعه 3، يبقى الرياكشن بتاعه النورمال رياكشن يبقى كام؟ يبقى الار ب 3. طيب بعد كده بقول لي سبليس اون هوريزونتال الكوفيشنت بتاعي ادي البي، هنعمل بوشنج مثلا بي بي او تي. طب والفريكشن فورس عندي هتبقى اسمها اف. طيب الفريكشن فورس دي المفروض هتساوي البي، طب البي انا ما اعرفهاش. طب بس انا ممكن اعرف مين؟ الاف دي لازم تكون اكبر من 0 اقل من مين؟ من اف اس. طب والاف اس دي، الاف اس دي عباره عن ايه؟ ميو اس ار. طب والميو اس بكام؟ الميو اس عندك بثيرد. طب والار، الار عندك ب 3، يبقى الكلام ده ايكوال تو 1. يبقى معنى كده الفريكشن فورس دي اكبر من 0 واقل من كام؟ 1 اور ايكوال طبعا. يبقى انا هختار الاجابه ايه؟ سي. يبقى في نمبر 10 الاجابه الصحيحه بتاعت سي. في نمبر 11 بيقول لي a body of weight 1 نيوتن is placed on a horizontal rough plane. The coefficient of friction between it and the body is √3، يبقى ده ميو اس. Then the resultant reaction برضه بيسأل عن ال resultant reaction اللي هو الار داش. طب الار داش دي هو بيقول لي الويت بتاعك كام؟ 1. حلو. طب يبقى النورمال رياكشن برضه 1، يبقى الار ايكوال تو 1. طب انا عندي هنا لو بوشنج هنا هتبقى اف اس اللي هي ميو اس ار. طب الميو اس بكام؟ ب √3. طب تايمز 1
يبقى الاف اس هتبقى بروت 3. جميل. الاف اس دي اللي هي limiting friction force. طيب والرياكشن عندك 1، يبقى في الحاله دي الار داش بقى هتساوي روت اف اس سكوير بلس ار سكوير. طب ما تعوض يا سيدي، الاف اس بروت 3 سكوير هتبقى 3 بلس 1 يبقى روت 4 اللي هي بكام؟ طب يبقى هنا الريزلتنت رياكشن ار داش هنا ايكوال 2. بس الايكوال 2 دي في حاله ايه يا شباب؟ في حاله لما البادي بتاعي يكون about to move. طب ما انا عارف الريزلتنت رياكشن ليها 2 كيسز between الفريكشن فورس والنورمال رياكشن، او اقصى حاجه لما توصل لها الفريكشن فورس للليميتنج هتبقى ب 2. طب اقل قيمه، يبقى انا عندي اقصى قيمه عندي للفريكشن فورس هتبقى 2. طب ما هو الرياكشن برضو ب 1، يبقى المفروض النورمال رياكشن الريزلتنت رياكشن اللي هي الار داش دي تكون between 1 و 2، بس اقصى قيمه توصل لها بكام؟ ب 2. عشان كده ما اقدرش اختار 2، هختار الانترفال من 1 ل 2. طب if lambda is the measure of angle of friction then the resultant reaction r dash. طب ما انا عارف ان r dash equal ايه؟ الرول معروفه خالص اللي هي r secant lambda. طيب ده بالنسبه للمالتيبل تشويس اللي موجوده عندي. بعد كده في some problems بيقول لي يا بادي في example 2 هنا بيقول لي a boy pushes a stone of weight 56 نيوتن by a horizontal force of magnitude 42 on a ridge. The stone was about to move. طب find the coefficient of static friction between the stone and the ridge. طب ادي الريدج اهو، طبعا الريدج رف. طب هحط عليه البادي اللي هو 56 ماشي. طب يبقى النورمال رياكشن اب. طب انا هعمل له بوشنج بفورس اسمها 42. طب ال 42 هيبقى هو بيقول لي هات الكوفيشنت اوف ستاتيك فريكشن اباوت تو موف، يبقى هنا ميو اس ار. طب الار عندك بكام؟ الار عندك ب 56. طب والميو اس ار بكام؟ ب 42. طب ما اشيل الميو اس تايمز مين؟ 56 ايكوال كام؟ 42. اعمل ديفايدد 56 هنا وهنا، يبقى الميو اس بكام؟ ب 42. اعمل ديفايدد 7 اب وداون، يبقى 6 اوفر كام؟ 6 اوفر كام؟ 8. طب اعمل ديفايدد 2 تاني هتطلع 3 اوفر 4، يبقى الميو اس بكام؟ ب 3 اوفر 4 زي ما ايه الكلام ده في نمبر 3 بيقول لي mass of weight 32 is put on a horizontal rough plane. برضو انا عندي horizontal rough plane اهو، ادي الهوريزونتال rough plane اهو. طب هحط الويت بكام؟ ب 32. طب ال 32 دايما داون وورد. طب فين؟ فوق في normal reaction R او N as you like. a horizontal force P until the mass becomes about to move. طب انت هتعمل horizontal force اسمها P. طب يبقى على طول هنا ميو اس ار. الميو اس ار هو بيقول لك ايه؟ if P is equal to 8 find the coefficient. يبقى لو دي شلتها وحطيت 8 يبقى الكوفيشنت اوف فريكشن بكام؟ هتقول له والله يبقى الار equal 32. طب والميو اس ار equal 8. طب يبقى الميو اس بكام؟ يبقى الميو اس تايمز 32 equal 8. اعمل ديفايد 32 ديفايد 32 يبقى الميو اس بكام؟ ب 1 اوفر 4. خلاص انا كده جبت له رقم 1، يبقى دي رقم 1 خلص. طب اف ميو اس equal 0.4 find B. دي رسمه ثانيه بقى. يبقى انا هحط البادي كده وادي ال 32 وادي النورمال رياكشن ار برضو. طب بس لو البي ما اعرفهاش يبقى الميو اس ار بكام؟ ده الميو اس عندك 0.4 يبقى هنا 0.4 ار. طب يبقى البي عندك بكام؟ تبقى 0.4 ار. طب ما الار بكام هنا؟ ب 32 يبقى تايمز 32. طب الكلام ده بكام؟ والله اكتب الكلام ده على الكالكوليتور. 0.4 تايمز 32 تطلع لك بكام على طول؟ تطلع لك ب 12.8. خلاص يبقى الكلام ده ايكوال 12.8. ايه الوحده بتاعتي؟ اليونت بتاعتي نيوتن. طب السؤال اللي بعد كده بيقول لي a body of weight 27 is placed on a horizontal rough plane. برضه ادي الهوريزونتال rough plane اهو. طب الهوريزونتال rough plane هتحط عليه بادي الويت بتاعه كام؟ 27. طب يبقى على طول في نورمال رياكشن اب ار او ان زي ما انت متعلم حل عادي، ان او ار مش هنختلف فيه. يبقى هنا ار النورمال رياكشن. طيب بعد كده given that the coefficient of static friction between the body and the plane is 1 over 3 يبقى ده الميو اس equal 1 over 3. find the magnitude of the force parallel to the plane which makes the body about to move. خلاص ال parallel to the plane يبقى هو عايز البي، يبقى انا عندي هنا ميو اس ار على طول طالما
البادي بتاعي about to move. طالما هقول له since البادي about to move يبقى ال R equal 27. طب والميو اس R equal كام؟ equal P. البي اللي انا عايزها. طب البي دي هتبقى بكام بقى؟ الميو اس عندك 1 over 3 times 27 equal P. طب الكلام ده معناه P equal كام بقى؟ 27 divided 3 بكام؟ يبقى equal 9 نيوتن. خلاص خلصنا. طب المسألة اللي بعدها نمبر 5 بيقول لها body of weight 13.5 is placed on a horizontal rough plane. برضه horizontal rough plane اهو. طب هتحط عليه body كام يا سيدي؟ 13.5. دايما الويت ده داونورد وعلى طول اوتوماتيك كده النورمال رياكشن اب. طب بعد كده if the coefficient of static friction of the body is 2 over 3 يبقى ده الميو اس 2 over 3. طيب بعد كده a horizontal force of magnitude 7.5 7.5 acted on the body. the body stays at rest. يبقى في الحالة دي هيبقى فيه هنا 7.5 والبادي بتاعي البادي stays at rest. يبقى في الحالة دي مفيش limiting. يبقى فيه هنا F بس اللي هي الفريكشن فورس. طب يبقى ال R equal كام؟ ال R equal 13.5. طب وال F equal كام؟ equal 7.5. دول بسميهم ايه؟ بسميهم الايكويشن اوف equilibrium. طب بعد كده بقول لي prove that the body is not about to begin motion and the magnitude of the force equals 5 over 6 of its value of limiting value. طب بسيطة دي. أنا عشان أعرف إن البادي about to move or not بجيب اف اس كمان. إيه الاف اس دي؟ اللي هي الميو اس ار. طب الميو اس بكام؟ ب 2 over 3. طب والار بكام؟ ب 13.5. طب الكلام ده يطلع بكام؟ والله هعمل الكلام ده 2 over 3 ادي 2 over 3 وهقول له والله ده تايمز مين؟ 13.5. الكلام ده is equal to كام؟ is equal to 9. طيب ال 9 ده انت هتلاحظ دي الاف اس صح؟ يبقى الاف اللي هي 7.5 اصغر من اف اس. اصغر من مين؟ من اف اس اللي هي اصغر من 9. يبقى البادي بتاعي about to move ولا not؟ دي لسه ما وصلتش لل 9 not enough to move. يبقى the body يبقى اقول له the body is not about to begin motion زي ما هو كاتب بالظبط او not about to move. طب هو بيقول لي هنا prove ان ده ان الفورس اوف فريكشن equals 5 over 6 of the value of limiting. خلاص يا سيدي انت كل الحكايه اللي هتعملها هنا في الجنب هنا هتجيب اف كده اللي هي الفريكشن فورس على الاف اس. طب الاف بكام؟ ب 7.5 على مين؟ على 9. واحسب الكلام ده والله اقول له والله كده 7.5 divided by كام؟ 9. الكلام ده is equal كام؟ ده ده equal 5 over 6. يبقى اقول له والله therefore F is equal 5 over 6 من الاف اس اللي هو الكلام اللي هو عايزه. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي a body of weight 45 kilogram weight is placed on a rough horizontal plane. The coefficient of static friction between the body and the plane is 1 over 3. يبقى ده الميو اس. الميو اس 1 over 3 root 3. طب انت حطيت البادي على فريكشن على راف بلين. طب البادي ده الويت بتاعه كام يا سيدي؟ 45. طب ال 45 النورمال رياكشن بتاعه كام؟ هيبقى الار عندي ايكوال 45. بس الكلام ده بعد ما اعرف ايه بقى؟ هو بيقول لي find the magnitude of the horizontal force that makes the body about to move. يبقى هو عايز البي البوشنج فورس. فين الاف اس؟ الميو اس ار. طيب يبقى البي ايكوال كام؟ البي ايكوال ميو اس ار. طب الميو بكام؟ بثيرد روت 3 تايمز الار بكام؟ ب 45 مع 3 تبقى ب 15. يبقى البوشنج فورس هتبقى 15 روت 3 كيلو جرام ويت زي الايه اليونت بتاعتي هنا. طيب ده بالنسبه للسؤال الاولاني. نمبر 2 هنا بيقول لي ايه؟ طيب نمبر 2 بيقول لي the magnitude and the direction of the resultant reaction. طب ما خلاص انا عندي البي وعندي الاف اس. ما هي البي دي هي الاف اس. الاف اس عندي البي صح ولا لا؟ هي نفسها 15 روت 3. ماشي يا سيدي. طب انت عايز مين؟ الريزلتنت رياكشن الار داش. الار داش ايكوال روت اف اس سكوير بلس ار سكوير. طب بيساوي كام؟ يبقى 15 روت 3 اول سكوير بلس ار سكوير. الار بكام يا سيدي؟ الار ب 45. طب والكلام ده اكتبه على الكالكوليتور واشوفه بكام. ادي الكالكوليتور بتاعي اهو. ماشي.
هكتب كده روت هفتح براكت واكتب 15 روت 3 واقفل براكت. طبعا هطلع بره شويه كده واقفل براكت واعمل سكويرنج بلس مين 45 سكوير واقول له ايكوال تو كام؟ طلع لي كام؟ 30 روت 3. يبقى الكلام ده هيساوي هنا 30 روت 3 كيلو جرام ويت. طب انا عارف ان النورمال رياكشن هنا الريزلتنت رياكشن بيكون هنا. طب الريزلتنت رياكشن بينه وبين الفيرتيكال كام؟ الله، طب ما هي دي لامدا. انا عارف ان تان لامدا هي نفسها مين؟ هي نفسها ميو اس اللي هي ايكوال ثيرد روت 3. الله، يبقى انا ممكن اقول له يبقى لامدا بتساوي تان انفرس تان ثيرد روت 3. ثيرد روت 3 يا شباب يعني ايه؟ روت 3 اوفر 3. فانا هقول له والله شيفت تانجنت الفراكشن بتاعي كام على كام بقى؟ روت 3 ديفايدد كام؟ ديفايد 3 اللي هي از ايكوال تو كام؟ از ايكوال تو 30. از ايكوال تو 30. هقول له والله يبقى بقى الار داش ميك 30 degrees with the vertical ليه؟ لان هو بين الار داش والار، يبقى هي دي لامدا. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لي a body of weight 60 kilogram weight is placed on a horizontal rough plane. The coefficient of static friction between the body and the plane is 1 over 4. الله، ده اللي يبقى الميو اس عندي 1 over 4. طب the magnitude of a force acted on the body inclined the horizontal plane with an angle الكوساين بتاعها كام؟ 3 over 5. الله، يبقى انا عندي البادي كده، ادي البادي الويت بتاعه 16. الله، يبقى النورمال رياكشن اب ار. طب بعد كده الفورس، قال لك ده الفورس انكلايند على الهوريزونتال بثيتا. طيب البي دي لما اجي الغيها خالص هتبقى هنا بي كوساين ثيتا. طب وهنا بي ساين ثيتا. طب الثيتا دي الكوساين بتاعها اصلا بكام؟ ده ب 3 اوفر 5. يبقى تروح راسم ترينجل صغير كده وتكتب هنا ثيتا. الكوساين بتاعها ب 3 يبقى الادجيسنت 3 والهايبوتنس 5. يبقى اوتوماتيك ده بكام؟ ب 4. يبقى ممكن كوساين ثيتا دي انا عارفها خلاص ب 3 اوفر 5. يبقى انا ممكن اكتب هنا 3 اوفر 5 بي. طب ومكان بي ساين ممكن اكتبها 4 اوفر 5 بي. طب والغي دي خالص؟ الغي دي خالص. طب وهنا قال لك to make the body about to begin motion. يبقى معنى كده في ميو اس ار هنا. الميو اس الار بكام؟ ب 1 اوفر 4. يبقى الميو اس تبقى 1 اوفر 4 مين؟ ار. يبقى في الحاله دي ال 1 اوفر 4 ار هنا بتساوي مين بقى؟ بتساوي الفورس دي. يبقى انا ممكن اقول له والله البادي بتاعي about to move. يبقى احنا طبعا هنبدا نمسح الحاجات دي بس عشان نشوف احنا بنكتب ايه بس. طيب نبدا نكتب ايه بقى؟ الايكويشن اوف موشن، الايكويشن اوف ايكوليبريم. اقول له والله يبقى 3 اوفر 5 بي 3 اوفر 5 بي ايكوال 1 اوفر 4 ار. طب يبقى الار ايكوال كام؟ اعمل ديفايدد 1 اوفر 4 الناحيه الثانيه هتبقى 12 اوفر 5. يبقى الار ايكوال 12 اوفر 5 بي. يبقى دي رقم واحد. طب الثانيه هتبقى ار بلس 4 اوفر 5 بي. ما دي فورس ودي فورس. يبقى ار بلس 4 اوفر 5 بي is equal to 16. طب انت عندك الار اصلا بكام؟ ب 12 over 5. P plus 4 over 5P equal 16. 12 plus 4 16 over 5P equal 16. ما 16 هتروح مع 16 يبقى 1 over 5P equal 1. يبقى معنى كده ان ال P هنعمل 1 divided 1 over 5 تطلع بكام؟ ب 5 كيلو جرام ويت. يبقى انا كده جبت له البوشنج فورس اللي هي انكلايند اللي هو كانت كده البوشنج فورس دي ب 5 كيلو جرام ويت. بعد كده بيقول لي ايه؟ find the magnitude and the direction of the resultant reaction. طب دي بسيطة جدا. ازاي الريزلتنت رياكشن اجيبها بقى؟ الريزلتنت رياكشن اللي هي مين؟ اللي هي ار داش. طب ار داش في حالة الليميتنج فورس يبقى سكوير روت اف اس سكوير بلس اف اس سكوير بلس ار سكوير اللي هي از ايكوال تو الاف اس اللي هي دي اللي هي. طب ما انا عرفت الار وهي الار بكام؟ ما الار عندك ب 12 اوفر 5 بي. طب ما تعمل هنا تايمز 5 يبقى الار ب 12. يبقى هنا 12 يبقى هنا 12 سكوير. طب والار ب 16 يبقى 12 سكوير بلس 16 سكوير هتبقى بكام يا سيدي؟ هنبدا نستخدم الكالكوليتور بتاعنا ونكتب سكوير روت لمين؟ ل 12 سكوير بلس 16 سكوير تطلع بكام يا سيدي؟ تطلع ب 20.
يبقى هنا تطلع المفروض 400 اللي هي تطلع ب 20 ايه كيلو جرام ويت. طب انا عايز ايه بقى الدايركشن بتاعها، الدايركشن بتاع الريزلتنت رياكشن. الريزلتنت رياكشن احنا قلنا هنا ار داش بينه وبين ار يبقى تانجنت لامدا، يبقى هنا اللامدا ايكوال انفرس تانجنت كام يا سيدي؟ 1 اوفر 4. طب ال 1 اوفر 4 دي يبقى امسك الكالكوليتور بتاعي واعمل شيفت تانجنت 0.25 مفيش مشكله، يبقى is equal to 14 degrees. يبقى دي الانجل between the body and the between the resultant and the vertical، يبقى دي vertical. طيب سعدنا بلقائكم ونتمنى ان نكون قد اسعدناكم، والى لقاء اخر برضو نكمل باقي الاكزامبلز اللي على الهوريزونتال الراف بلين في مرة تانية ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.